عسلامة، مرحبا بكم في سهلة مهلة. اليوم باش نعملوا مع بعضنا شوربة لسان العصفور بالدجاج بطريقة نبداو بالمقادير اللي هي تتكون من نص رطل دجاج، مغرفة كبيرة طماطم معجونة، نص مغرفة صغيرة هريسة، 4 مغارف كبار شوربة، شوية خضرة، نص بصلة، نص فنارية، نص طماطم، كلافز، معدنوس والثوم، وبطبيعة طنجرة باش نطيبو فيها. بالنسبة للطريقة، نبداو بتقطيع الخضرة. تنجموا تقصوها بالسكينة إذا تاكلوا الخضرة خشينة في الشوربة وتحبوها. بالنسبة لي أنا، الصغار ماكم تعرفوهم ما يحبوش الخضرة، donc نرحيها لهم بال food processor، مش على الاخر وزيادة مش معناها تبدا كلي ظاهرة. donc هذه هي الخطوة الأولى متاعي، ومن بعد باش نحط كل شيء في الطنجرة. بعد ما حطيت مغرفتين الزيت في الطنجرة متاعي، نصب فوقهم الخضرة، ومن بعد نحط الطماطم المعجونة والهريسة العربي، ومن بعد نحط الدجاج متاعي ونشلل اللي قاعد لي الخضرة في الماكينة، donc نشللها بشوية ماء ونشعل عليهم الغاز قوي. en fait انا ما نقليش على خاطر اول حاجة خاطر ماهوش صحي، وثاني حاجة على خاطر هكا الماكلة تجي ابن. كيما تشوفوا هنايا الماء زدتو حليت فيه الطماطم والهريسه متاعي باش نقوي في الغاز وباش نحط الفاحات. بديت بالملح، ومن بعد باش نحط الفلفل اكحل، اللي هو ال quantité متاع الملح كانت مغرفه ناقصه شويه، والفلفل اكحل نص مغرفه. كيف كيف بالنسبة للتابل المفوح والا تابل وكرويه مخلطين، هذوكم نحط مغرفه صغيرة زاده. شوي تونة، فلفل زينة وشوي تونة كركم، مش برشا، وكهو. هذوما هما pratiquement الفاحات اللي حطيتهم. juste حبيت نقول اللي المعدنوس راني ما رحيتوش من الاول كيما ريتو مع الخضره، على خاطر نزيدو في الاخر باش يبنن، معناتها باش يقعد هكا المطعم نتاعو un peu spécial من الاخر، معناها ما يبداش مخلط معاك الخضره. نخلط الفاحات مع الماء مع الخضرة مع كل شيء مع بعضه، ونقوي لهم في الغاز ونخليهم يبقبقوا قبل ما نمرق الشوربة متاعي. نمرقها مرة واحدة بماء سخون وما نعاودش نزيد لها الماء حتى لين هي تطيب بك الماء هذاك وتشرب الفاح متاعها وكل شيء معناها يولي en harmonie مع بعضه. donc نشوفوا هون الشوربة نتاعي شربت الماء نتاعها. تويكا باش نعمل باش نزيد شوية معدنوس وباش نزيد الشوربة اللي هي هنا 4 مغارف نتاع ماء، نزيد نحرك. وباش نخليها تغلي ونغطي عليها. كيما تشوفوا الشوربة متاعي هنا حضرت، ريحتها فايحه وبنينه. donc voilà، هذه الطريقة متاعي للشوربه زويل والا لسان عصفور. ان شاء الله تكون عجبتكم. لو كان عجبتكم ما تنساوش تعملوا j'aime وتشتركوا في القناة إذا كنت تحبوا يوصلكم كل جديد من عند سهلة مهلة.